كنت وانت صادق الصوار عظيم عن خيالك فينا تحت رقد النار وما رضيت بالمهاني تونس وانت صادق الصوار عظيم عن خيالك فينا تحت رقد النار وما رضيت بالمهاني نتعلم بقى يا شعوب يا شعوب العربي كيف نواجه كيف نطوف عن بياع القاضي وما ننسى بعد الغروب الشمس الفلسطينية تونس وانتفض الثوار.